مشاهدينا مساء الخير، اهلا بيكم معانا وحلقه جديده ويلا نغني. النهارده في يلا نغني هيكون معانا مجموعه من الشابات والشباب من مختلف الجامعات سواء المصريه او العربيه. هنستمع فيها لمجموعه كبيره جدا من الاغاني التراثيه سواء الاغاني المصريه او العربيه، وايضا هنستمع لعزف على الالات الموسيقيه العربيه المختلفه. يلا بينا نبدا الحلقه. معانا دلوقتي غناء للطالب أبانوب حلمي، يا رايحين الغورية، كلمات محمد علي أحمد، تلحين كمال الطويل، غناء محمد أنديل. من المعروف أن محمد أنديل من الأصوات المتميزة جدا وليه صوت خاص لدرجة أن السيدة أم كلثوم كانت بتقول إنها ما تتسلطنش غير من محمد أنديل. والحقيقة هو تميز بمجموعة كبيرة من الأغاني الجميلة زي بين شطين ومية، ودي كمان كانت من تلحين كمال الطويل. ويا حلو صبح يا حلو طل اشترك فيها مع الملحن الكبير محمد الموجي، وكلمات مرسي جميل عزيز، وأيضا ماشي كلامك ماشي لحن علي أحمد وتلحين عبد العظيم محمد. يلا بينا نرجع تاني. يا رايحين الغورية هاتوا الحبيب هدية، يا رايحين يا رايحين يا رايحين الغورية. هاتوا له توب بالقصب يليق على رسمه، انقش عليه العجب واكتب عليه اسمه. هاتوا له توب بالقصب يليق على رسمه، انقش عليه العجب واكتب عليه اسمه. والطرحة ويا الشال واسورة وبلخان، والطرحة ويا الشال واسورة وبلخان، نقوا وشوروا عليا يا رايحين يا رايحين يا رايحين الغورية. هاتوا الجميل لو صاح على بدلاي، هاتوا الجميل لو صاح على بدلاي، فوق الخدود رفاف فوق الخدود رفاف يحكي الهوى معايا. هاتوا الجميل لو صاح على بدلاي، هاتوا الجميل لو صاح على بدلاي، فوق الخدود رفاف فوق الخدود رفاف يحكي الهوى معايا.
حريم. والله الجمال جبار خايف عليه وبغير لفوا على التجار. هاتولي تل حريم ارخي على جبينه ورموش وعيونه. ارخي على جبينه ورموش وعيونه. ده الحلو راضي عليا، ده الحلو راضي عليا. يا رايحين يا رايحين يا رايحين الغورية، يا رايحين الغورية. هاتوا الحبيب هدية، يا رايحين الغورية. هاتوا الحبيب هدية، يا رايحين يا رايحين يا رايحين نستمع دلوقتي مشاهدينا للصوت الجميل الطالب هشام أيمن كلية الهندسة جامعة النيل وأغنية حارة السقايين. الحقيقة حارة السقايين للمطربة الكبيرة شريفة فاضل من كلمات حسين السيد ولحن منير مراد. طبعا منير مراد من الملحنين المتميزين جدا، وأيضا اللي ألحانهم كان ليها صفات متميزة وتحس فيها كده بالجمال والدم الخفيف. وغناها أيضا المطرب المتميز محمد منير بس بتوزيع جديد وبأسلوبه طبعا المتميز اللي أعاد إحياء الغنوة وأبرز جمالها وجمال كلماتها وألحانها. يلا بينا نسمع حارة السقايين. سيبك من البحر اللي انت غرقته
ونار ودموع، والألم اللي أنا طلعته وخليته يموت من الجوع. سيبك من البحر اللي انت غرقته نار ودموع، والأمل اللي أنا طلعته وخليته يموت من الجوع، والليل اللي ملوش آخر والقلب بشوق موجوع. سيبنا من الهم ده كله نتكلم في الموضوع. دي العشرة عايزة ضمان وبوليسة للتأمين، تسيبها القلب بنظرة للقلب من غير تلحين، مش قربة تشيلها وتمشي في حارة السقايين. على مين على مين على مين على مين يا سيدي العارفين، على مين على مين على مين بتبيع الحب لمين؟ إن كنت جاي تغني روح اسأل قبل نامي، ما تروحش تبيع المية في حارة السقايين. معانا دلوقتي محمد الدردير، كلية التربية جامعة الوادي الجديد، وهنسمع منه على قد الشوق. على قد الشوق غناء العندليب الأسمر عبد الحليم حافظ، والحقيقة هو غنى الأغنية دي في فيلم لحن الوفا سنة 1955، وهي من ألحان الموسيقار الكبير كمال الطويل وتأليف محمد علي أحمد. عيوني عليك سألوني ويا ما
هنستمع دلوقتي مشاهدينا للصوت الجميل عبد الله صبحي واغنيه قولوا له الحقيقه. قولوا له الحقيقه كانت من فيلم شارع الحب سنه 1959. الاغنيه كلمات مرسي جميل عزيز والحان كمال الطويل. يلا بينا نسمع عبد الله صبحي، المعهد العالي للهندسه والتكنولوجيا بكفر الشيخ. كان مالي ما كنت في حالي متهني بقلبي الخالي. كان مالي ما كنت في حالي متهني بقلبي الخالي. فات رمشه الجريء وندمني وفي أجمل عيون توهني. فات رمشه الجريء وندمني وفي أجمل عيون توهني. قولوله ندهني ليه حيرني وشغلني عليه. قولوله ندهني ليه حيرني وشغلني عليه. بالحب اللي زايد والشوق اللي قايد من قلبي. جنبي وعيونه حبايبي نسوني اللي عايشين جنبي عايشين جنبي. فات جنبي وعيونه حبايبي نسوني اللي عايشين جنبي عايشين جنبي. بصيت له قوام حبيته وبفرحة عيني ناديته. بصيت له قوام حبيته وبفرحة عيني ناديته. قولوله يقول عليه ايه اخرة ده كله ايه. قولوله يقول عليه ايه اخرة ده كله ايه. يا يصحي قلبه يا ينسي حبه يا عيون جريئة بعيون جريئة. طال شوقي وطال تعذيبي طال شوقي وطال تعذيبي. والامتى هداري لهيبي لهيبي. طال شوقي وطال تعذيبي طال شوقي وطال تعذيبي. والامتى هداري لهيبي لهيبي. اوصف له غرامي ده كله وفي اول مقابله اقول له. اوصف له غرامي ده كله وفي اول مقابله هقول
واحلف له بليالي الشوق ونجوم السما اللي فوق، واحلف له بليالي الشوق ونجوم السما اللي فوق. ازاي قلبي حبه والبال انشغل بو من قلبي قولوله الحقيقة، قولوله بحبه بحبه من أول دقيقة، قولوله بحبه ومتوهني حبه، قولوله بحبه ومتوهني حبه في بحوره الغريقة جريئة بعيون جريئة. نستمع مشاهدينا دلوقتي للطالبة نادية هشام المعهد العالي للحاسبات والمعلومات بطنطا وأغنية غريبة منسية. أغنية غريبة منسية للمطربة نجاة الصغيرة، طبعا قيصارة الفن الصوت الدافئ، كلمات مرسي جميل عزيز وألحان كمال الطويل. نجاة هي نجاة محمد كمال حسني شقيقة سعاد حسني، وهي من عائلة فنية وكمان من أبرز رموز الفن في عشرينيات هذا القرن. عرفت بصوتها الدافئ الحنون، ولها العديد من الأغاني المتميزة، منها عيون القلب، إلا أنت، كلمني عن بكرة. وأيضا تعاونت مع كبار المؤلفين والملحنين أمثال كمال الطويل، محمد الموجي، والمؤلفين مرسي جميل عزيز وكامل الشناوي.
للمشغولين ولا الناسين خليني منسيك عايشة لي وحدي غريبة من يومي في وحدتي ليا من يومي مظلومة من يومي محرومة من يومي مظلومة من يومي محرومة من كل الحنية منسية الطالب أحمد محمد علي هنستمع ليه دلوقتي، هو من المعهد العالي لنظم المعلومات بالأسكندرية، وهنسمع غنوة الناس المغرمين. الناس المغرمين غناء محمد عبد المطلب، كلمات عبد الوهاب محمد، وألحان كمال الطويل. يلا نسمع الناس المغرمين. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليل يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا عيني يا ليلي يا بتقول وتعيد لمين وبتشكي ده وده الناس المغرمين ما يعملوش كده بتقول وتعيد لمين وبتشكي ده وده الناس المغرمين ما يعملوش كده دول مهما تألموا بيداروا يكتموا دول مهما تألموا بيداروا يكتموا ولا يوم يتكلموا ويشمتوا العدا الناس المغرمين ما يعملوش كده الناس المغرمين بيكونوا حنينين ويخافوا عالشعور الناس المغرمين بيكونوا حنينين ويخافوا عالشعور الصبر بيخلقوه والبال بيطولوه الصبر بيخلقوه والبال بيطولوه ويشوفوا الضلمة نور مش زيك يا جميل لا عندك بال طويل مش زيك يا جميل لا عندك بال طويل ولا بتداري الأمور وشاكيني لكام عزول بقى هي دي الأصول وشاكيني لكام عزول بقى هي دي الأصول ده أنا عندي حق أقول الناس المغرمين ما يعملوش كده
الناس المغرمين بيكونوا حنينين ويخافوا عالشعور، الصبر بيخلقوه والبال بيطولوه، ده الصبر بيخلقوه والبال بيطولوه، ويشوفوا الضلمة نور. مش زيك يا جميل لا عندك بال طويل، مش زيك يا جميل لا عندك بال طويل، ولا بتداري الأمور. وشاكيني لكام عزول بقى هي دي الأصول، وشاكيني لكام عزول بقى هي دي الأصول. ده أنا عندي حق أقول الناس المغرمين ما يعملوش كده. بتقول وتعيد لمين؟ ما انا اولى من الغريب، ما انا اولى من الغريب واقرب منه اليه. ومين في الدنيا مين هيكون زي حبيب، هيكون زي حبيب روحه ما بين ايديه. بتقول وتعيد لمين؟ ما انا اولى من الغريب، ما انا اولى من الغريب واقرب منه اليه. ومين في الدنيا مين هيكون زي حبيب، هيكون زي حبيب روحه ما بين ايديه. مخلص انا وامين وانت امرك عجيب، مخلص انا وامين وانت امرك عجيب. وشاكيني لكام عزول بقى هي دي الاصول، وشاكيني لكام عزول بقى هي دي الأصول. ده أنا عندي حق أقول الناس المغرمين ما يعملوش كده. وبكده مشاهدينا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة من يلا نغني. يا رب تكونوا استمتعتوا معانا. انتظرونا ان شاء الله الاسبوع المقبل في نفس الميعاد ويلا نغني.